السلام عليكم، أزول فلاون، مرحبا بكم معنا toujours في محلات اثاث الثقه. اثاث الثقة كما عودتكم رانا جيناكم بجديد. هذا الخطرة اللي كنا ب la chambre كابيلا، هذا الخطرة جيناكم ميني كابيلا. حاب يقول حاجة في الصغير، حاجة اللي عنده الذيق. راه عندي ال chambre تاع ذيق وشنو مخدومة في le hêtre massif premier choix ما شاء الله. la chambre هذه اللي فيها 2 متر 20 في الطول، ثلاث بيبان coulissantes. بعد ما كانت عندنا اللي فيها 2 متر 70، هذا الخطرة جبنا لكم 2 متر 20. اللي حوسوا على حاجة صغيرة، les طلبيات تاعكم اللي toujours نتوما demandيونا تقولوا لنا راه كش حابة صغيره، كش حابة في ال hêtre شابه وباهيه وصغيره. كابيلا هاي قدامكم، شوفوا اللمحه في هذا الفيديو ومن بعد نولي لكم. la chambre كابيلا، ميني كابيلا، هذه ميني كابيلا اللي حاجة والله صدقوني حاجة ما شاء الله. نبدا لكم من la chambre هذه، la chambre اللي مخدومة ب le bois hêtre. درنا لكم هنا design هنايا بالداخل فيها زجاج في ال fumé noir. شو la finition ما شاء الله، باهيه باهيه. toujours كيما قلت لكم حاجة اللي في محلات الثقة تخمم على حاجة اللي bien finie، حاجة اللي solide، حاجة اللي تهم client، surtout السعر. la chambre هذه نبدا لكم côté gauche اللي فيها اربع دفات، واحدة زوج ثلاثة اربعة والخامسة من تحت. حاب يقول نمره 6 في القش ديالها على double كما على doublé كما يقولوا. عندها الداخل قاعدة كما يقول لك ال derrière تاعها زلزال. انا نعطيكم بال garantie حاجة لي bien finie، حاجة لي باهيه. نروحوا لل milieu تاعها، ال milieu تاعها شوفوا الباب بعد ما كانت في ال quatre portes فيها séparé هنا، نديروها لكم هنا un design متشبه les quatre portes mais هي 3 portes، ثلاث بيبان منزلقين. هاي ليك toujours فيها هنايا طاجيره، وعندكم dressing وين تعلق البرا القش ديالها، وعندكم طاجيره plus un tiroir تخبوا فيه صوالح الداخل كامل. اسمع اسمع بال garantie، نعطيكم من محلات هذا الثقة، نعطيكم حاجة بال garantie. côté droit تاعها هاي، côté droit تاعها لي bien fini مخدومة كامل بال multipli لهنا. la finition قدامكم كامل في le hêtre، شوف حتى من في ال séparation داخل مخدوم ب le bois hêtre. هاي ليك la chambre تاعنا اللي كيما قلنا لكم. نروحوا le lit تاعها، le lit تاعها اللي خدمناه bien fini، la finition هاوليك صدقوني غير هي تبيع روحها، ما زيد نوصف لكم والو. درنا لكم بال capitonnage في ال gris foncé، حاب يقول الوسخ كامل ما يبانش فيه. درنا لكم هنايا design تاع les boutons style Chesterfield، la finition ما شاء الله. عندكم les côtés تاعها، ال côté تاعها كامل، هاو ال côté تاعها كامل حاجة في الخشين. شوف الخشانه تاعو الله يبارك، شوف الخشانه من الفوق خشين ويجي كامل. même l'avant تاعها كيما تشوف le lit في ال derrière راح تشوفو في l'avant. لي فيه اللي تاعها اللي فيه 160 على 190، 160 في العرض، 190 في الطول. كي نقول لكم انايا هنايا عند في اثاث الثقة la finition كي تجوا لعندنا راكو تشوفوا، ولا كي توصل عندكم السلعة واش وصفنا لكم راح تشوفوها. عندكم هنايا les tables de nuit تاعها، les tables de nuit تاعها ما شاء الله le toujours ب le bois hêtre. درنا لكم قاعدة زجاجيه من الفوق، وعندكم deux tiroirs مراية glissantes. la coiffeuse تاعها عندكم هنايا هنا اربع قجارات quatre tiroirs، واحد زوج ثلاثة أربعة. وعندكم هنا قاعدة زجاجية من الفوق بال fumé في ال noir، وهنا قاعدة زجاجية. خدمنا لكم هذا style باش الإنسان يقدر يشوف روحه كامل، و l'encadrement تاع la coiffeuse ديالنا كامل ب le bois hêtre. في الاخير معايا غير نقول لكم، نذكركم ب le pack تاعنا اللي راهو toujours présent في المحلات اثاث ثقه، 3 ملايين ونص، راح نعطوا لك matelas D 30 premier choix، semi-coffré، pouf، porte-manteau، زوج مخايد والمسند. حب يقول le pack complet، ما يخص والو من la chambre، غير 3 millions et demi la chambre تولي 100% complet. واش راح نقول لكم؟ السعر تاعها اللي راهو ب 18 مليون و800، 18 مليون 800، بالنقل والتركيب لجميع الولايات. حب يقول 58 ولايه، يتصل توصل عندك هاد la chambre، تتموطع عندك في دارك، تركب في دارك وتخلص في دارك. في الاخير معي يقين نقول لكم بارك الله فيكم متابعينا الاوفياء، كثروا لنا من ال j'aime، abonnez معنا. واش راح نقول لكم؟ اخر الكلام، سلام.